اهلا بيكم في فيديو جديد. النهاردة هعمل معاكم شكل حلو قوي وشيك لايد الشنطة، سهل وبسيط، وممكن المبتدئات كمان ينفذوه معانا بكل سهولة. والفيديو اللي جاي ان شاء الله هنزل طريقة الشنطة نفسها، برضو هتكون طريقة حلوة. اتمنى ان الفيديو يعجبكم وما تنسوش اللايك والشير، ولو انتم مش مشتركين في القناة انزلوا تحت الفيديو واضغطوا على كلمة سبسكرايب او اشتراك، وكمان فعلوا الجرس علشان يوصل لكم كل جديد. انا هستخدم خيط مكرمية قطن، تقدري تستخدمي اي خيوط موجودة عندك، ممكن خيط مكرمية مصري او خيط سلسلة. هستخدم كمان 2 جنش، والابرة تكون مناسبة مع سمك الخيط. الابرة هنا المناسبة معايا مقاس 5، انتي على حسب النوع الخيط وسمكه هتشتغلي بالإبرة المناسبة. بجيب طرف الخيط اللي هو القصير من الناحية دي، وبجيب الجنش كده وبدخل الإبرة جوه وبسحب كده الخيط وبعمل عقدة بداية. دي مش محسوبة سلسلة، هعتبرها عقدة بداية علشان أنا بكون عدد من السلاسل على الجنش. بعد كده هعمل 4 سلاسل، بعد كده هرتفع ب3 سلاسل، هشتغل غرزة نص عمود، هلف الخيط على الإبرة وهدخلها في أول سلسلة تحت حرف ال V. هسحب الخيط، عندي 3 حلقات على الإبرة هطلع منهم كلهم مرة واحدة. هرتفع كمان 3 سلاسل، هلف الخيط على الإبرة وفي أول سلسلة نفس المكان اللي دخلت فيه هدخل برضو تحت حرف ال V. هسحب الخيط بالشكل ده، عندي 3 حلقات، هلف الخيط على الإبرة واسحب من ال3 حلقات مع بعض زي ما اتفقنا هنشتغل نص عمود. هرتفع كمان ب3 سلاسل، وهكذا هنفضل نشتغل بنفس الطريقة لحد ما نوصل للطول المناسب. بس في حاجة هنا مهمة، احنا مش بندخل في اول مكان هنا اللي هو بيتكون عندي، انا بدخل في السطر اللي قبله على طول في اول سلسلة تحت حرف ال V زي ما انا وريتكم كده دلوقتي. هدخل في 3 حلقات مع بعض كمان مرة عشان ما اخدش باله. هرتفع ب3 سلاسل، السطر اللي اتكون عندي الجديد مش بشتغل فيه، بلف الخيط على الإبرة زي ما اتفقنا، مش بشتغل في دي، لا انا بشتغل في اللي قبلها على طول اللي هو تحت حرف ال V ده. دخل الإبرة ولف الخيط واسحب، بعد كده الف الخيط على الإبرة كمان مرة واسحب من ال3 حلقات مع بعض، وهكذا لحد ما نخلص الطول اللي احنا عايزين نوصله. اهم حاجة ان احنا نبقى عارفين هندخل الإبرة فين، مش في الجزء اللي بيتكون، لازم نخلي بالنا انه بيدخل في السطر اللي قبله على طول في اول سلسلة.
وصلت المقاس المطلوب، وبعد ما عملت 3 سلاسل ارتفعت بيهم. دلوقتي مش هشتغل نص عمود، هشتغل بغرزة حشو. هدخل الإبرة تحت حرف الفي في نفس المكان، وبعد كده هسحب الخيط بالشكل ده واسحب من الحلقتين كده. انا عملت غرزة حشو. خلاص كده انا خلصت. هنهي الشغل بغرزة كمان وبعدين قصيت الخيط. دلوقتي انا هجيب الجنش التاني وهركبه. نجيب ابرة التنظيف وهدخل هنا، هخيطه في بعض كده في الغرز القريبة لحد ما ثبته كويس. انا عملت طول ايد الشنطة 95 سنتي. تقدري تعمليها على حسب المقاس اللي انت عايزاه، بتقيسي على نفسك وتشوفي المقاس المطلوب، وبعد كده بتشتغلي وتنقصي من المقاس ده حوالي 2 أو 3 سنتي، لان الغرزة دي بتريح شوية. بعد ما ثبتها كويس قوي على الجنش، هبدأ ان انا انضف الخيط علشان ما يبقاش باين بالشكل ده. وبكده نكون خلصنا فيديو النهاردة. اتمنى انه يكون عجبكم. لو عجبكم اكتبولي في الكومنتات، وما تنسوش اللايك والشير، واستنوني في الفيديو اللي جاي ان شاء الله، هيكون فيديو الشنطة.